تحت هدير الطائرات وقصفها ودوي المدافع التي لا ترحم، باتوا خائفين جياعا وعراة حتى من الأمل. سنين عجاف مرت تحت ظل الحصار والإبادة المستمرة، حياة تحت الأرض مع انعدام للغذاء وللدواء. كان حال أهالي الغوطة الشرقية لم تخفف عنهم قرارات دولية أو مساعدات أممية، فالأعداد كبيرة والحصار يضيق، وعداد الموت كان يتصاعد ساعة بعد ساعة. كانت إبادة جماعية لكل سكان الغوطة الشرقية، حصار للموت يعني. علاج كان سيء كتير، اللي يتصاب يموت، يعني ما يتعالج يموت من إصابته. أسعار غالية، كانت عنا أسعار غذائية كتير غالية. السكر 17,000، الرز عنا 10,000، ما حدا يقدر يشتري. في مشهد مكرر لمدن وحكايات أخرى، وبعد أن أنهكوا واستنزفوا قصفا وجوعا، حان الوقت لمغادرة أرضهم إلى مناطق قد تكون أقل خطورة، والوجهة هي الشمال السوري المكتظ بالمهجرين. ذلك ما استدعى مؤسسة شامن الإنسانية مع باقي المنظمات الإغاثية لرفع الجاهزية التامة لاستقبال أهل الغوطة وتجهيز كل ما يلزم. فور انتشار خبر خروج أهلنا من الغوطة الشرقية إلى محافظة إدلب، استنفرنا بكادر المؤسسة بشكل كامل وبوضع إمكانيات المؤسسة المتاحة لتقديم خدمات لأهلنا المهجرين من الغوطة الشرقية لإدلب تتناسب مع حجم معاناتهم الكبيرة اللي كانوا عم بيعانوا منها. تم العمل وفق يعني الأقسام المؤسسة المختلفة، فكان في فريق طبي مجهز، سيارات إسعاف منظومة شامل الإسعافية كانت مجهزة لنقل الحالات الإسعافية، كان في فريق مختص بتجهيز مركز إيواء لاستقبال عدد من الأهالي فيه، كان في فريق مختص بتجهيز الوجبات لتقديمها للأهالي. لحظة وصول القافلات كانت أشبه بوصول المسافرين لأهلهم بعد طول غياب. الترحيب والاستقبال والدموع كانت في انتظار أهالي الغوطة، مع كافة الخدمات اللازمة من غذاء وملابس ومساعدات، وكذلك الخدمات الطبية لمن يحتاج ذلك. الخوف والذعر الذي كان يعيشه أطفال الغوطة طوال فترة الحصار تبدد مع وصولهم للنقطة صفر، وبدأت تظهر على وجوههم بسمة غابت منذ زمن طويل. بالغوطة ما كان في لا أكل ولا علاج ولا شيء. هون دغري أول ما أجينا عطونا أكل وعطونا شرب، عطونا كل شيء بدنا إياه، سكنونا ببيت مدة يومين وعطونا معونة وعطونا أكلات. أول ما أجينا عالجوا لي أخي متصاوب، أخذوه على المشفى وأخذوني إلي سابوا لي إيدي كمان وأخذوا أبي شافوه. أعدت المؤسسة مركزاً للإيواء مجهزاً بالمستلزمات الأولية الضرورية ضمن مجمع بدلها السكني، ومستعداً لاستقبال ما يزيد عن 200 شخص من المهجرين. طبعا مكان الإقامة مجهز مسبقا بعدة المنام والفرش، وكذلك المرافق العامة من حمامات وكل ما يلزم، وكذلك كان في عيادة لاستقبال الحالات المرضية اللي ربما تكون بفعل السفر أو ربما حالات مزمنة، وكان في فريق طبي مقيم في مركز الإيواء. صحيح أنه ما استطعنا تقديم كل ما يلزم، ولكن استطعنا تقديم ما نستطيع. فريق الاستجابة بالمؤسسة أشبه بخلية نحل تعمل باستمرار وفق نظام تنسيق على أعلى المستويات مع كافة المؤسسات والفعاليات، سعياً لأداء شيء من الواجب. فاليوم أهل الكرم باتوا في ضيافة الكرماء.